تقيء الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان من الذهب والفضة، فيجيء القاتل فيقول: في هذا قتلت، ويجيء القاطع فيقول: في هذا قطعت رحمي، ويجيء السارق فيقول: في هذا قطعت يدي، ثم يدعونه فلا يأخذون منه شيئا. الأرض تخرج كنوزها، ففي الوقت الذي يلتهم فيه الجفاف معظم أجزاء أوروبا والصين وأمريكا، فإن أرض السعودية وأرض العرب خضراء بحلول عام 2030. في الفيديو الذي ستظهر لكم إشارته في الأعلى، تحدثنا بإسهاب عن عودة أرض العرب مروجا وأنهارا بفعل التقلبات الدورية للطقس. لكن في حديث الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عودة أرض العرب مروجا وأنهارا، لم يحدد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم عن الكيفية التي ستعود بها الأرض خضراء. أما العلماء فمنهم من اعتبر أن الأمر سيكون طبيعيا، وهذا ما تحدثنا عنه في الفيديو السابق، وآخرون قالوا أن عودة أرض العرب مروجا مرهونة بالمشاريع التي تقوم بها السعودية، وهذا ما سنتحدث عنه في الجزء الأول من هذا الفيديو، بالإضافة للكنوز التي أخرجتها الأرض حتى اللحظة بفعل الجفاف، وفي ذلك تحقيق لعلامة أخرى من علامات الساعة الصغرى. لكن وقبل أن نبدأ معكم فيديو اليوم، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. مبادرات السعودية الخضراء. قبل أسابيع وبفعل الأمطار الغزيرة التي شهدتها المملكة العربية السعودية، ارتدت محافظة العارضة في السعودية ثوبها الأخضر لتصبح مزارا لآلاف السياح لمشاهدة الطبيعة الخضراء الساحرة. هذا ما يحدث في السعودية الآن بفعل تقلبات الطقس، لكن تحويل أرض العرب إلى خضراء هي خطة بدأت بها المملكة قبل أكثر من عام تحت اسم مبادرة السعودية الخضراء، والتي تهدف إلى زراعة أكثر من 10 مليار شجرة في السعودية وتحويل مساحات هائلة داخل المدن وخارجها إلى خضراء. وتتضمن المبادرة أيضا إعادة تأهيل نحو 40 مليون هكتار من الأراضي الصحراوية، الأمر الذي سيضمن زيادة في الغطاء النباتي بأكثر من 12 مرة مما هو الحال عليه الآن. ومن ضمن المبادرة استصلاح الأراضي الزراعية وتطوير الزراعة المحلية، وبهذه الإصلاحات سترتفع نسبة المناطق المحمية إلى أكثر من 30%، أي ما يعادل نحو 600 ألف كيلومتر مربع. أطلقت السعودية أيضا مبادرة الشرق الأوسط الأخضر، لأنها أدركت أن تحولها إلى خضراء لا يمكن أن يكون ناجحا بما فيه الكفاية عندما تكون محاصرة بالصحاري. وتهدف المبادرة إلى زراعة 50 مليار شجرة في الشرق الأوسط واستصلاح 200 مليون هكتار من الأراضي المتدهورة. وحتى اليوم نجحت السعودية من تحقيق إنجازات عدة في مبادراتها الخضراء، منها استثمار 5 مليارات دولار في مشروع نيوم لإنتاج كميات كافية من الهيدروجين الأخضر، واستثمار 15 مليار دولار في مدينة العلا لتحويلها لأكبر واحة خضراء في العالم بمساحة تجاوزت 10 ملايين متر مربع. كما أطلقت المملكة أكثر من 35 مبادرة بهدف تعزيز استخدام الطاقة والتقليل من الانبعاثات. ومن خلال مبادرات السعودية الخضراء من المتوقع أن تنخفض الانبعاثات الكربونية بمقدار 278 مليون طن سنويا بحلول عام 2030، وتحقيق الحياد الصفري للانبعاثات بحلول عام 2060. وفي حال نجحت مبادرات المملكة فإنها ستحولها إلى أرض خضراء بالكامل، كما ستتحول الدول المحيطة بالسعودية إلى خضراء. وهذا ما أشار إليه بعض العلماء في تفسير حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم حول عودة أرض العرب مروجا كإحدى علامات الساعة الصغرى. ومع موجة الجفاف التي تضرب العالم خرجت عدة كنوز من باطن الأرض، وفي حال خرجت الكنوز في المستقبل بوفرة فإن في ذلك تحقق لعلامة جديدة من علامات الساعة الصغرى. كنوز الأرض. تقيء الأرض أفلاذ كبدها
أمثال الأسطوان من الذهب والفضة، فيجيء القاتل فيقول: في هذا قتلت، ويجيء القاطع فيقول: في هذا قطعت رحمي، ويجيء السارق فيقول: في هذا قطعت يدي، ثم يدعونه فلا يأخذون منه شيئا. في هذا الحديث يخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سيأتي زمان تخرج الأرض ما في جوفها من كنوز وقطع أثرية مدفونة، وقد شبه تلك الكنوز بالأسطوان لعظمتها وكثرتها، فتكون تلك الكنوز وحب الناس الشديد للمال سببا في قتلهم لبعضهم، وهي واحدة من علامات الساعة الصغرى. وبسبب موجة الجفاف التي تضرب الأرض بدأت الكنوز تخرج من جميع أنحاء العالم. ففي العراق مثلا ظهرت مدينة الزاخيكو الأثرية، والتي تعود إلى عصر الإمبراطورية الميتانية. وخلال الأعوام الثلاثة الماضية ظهرت العديد من المواقع الأثرية في العراق وسوريا، التي ظهر فيها مؤخرا موقع أثري يعود لحضارة قديمة في مدينة الرقة. وبالانتقال إلى أوروبا، فقد ظهر في معظم بلدانها عدد هائل من الكنوز والمدن الأثرية. نبدأ بإسبانيا، التي ظهر فيها ما يسمى ستونهانج الإسباني أو الدائرة الحجرية، ويعتقد أن عمرها يتراوح بين 5000 إلى 7000 عام. وشهدت البلاد أيضا ظهور حصن روماني مهجور في مقاطعة أورينينس الإسبانية، تبلغ مساحته نحو هكتارين، ويعود تاريخه إلى عام 79 قبل الميلاد. وبالقرب من الحدود البرتغالية عادت مدينة أسيريدو الصغيرة إلى الظهور بعد أن كانت مغمورة بالمياه. وانتقالا إلى إيطاليا، التي تشهد أسوأ موجة جفاف في تاريخها، حيث وصل نهر بو وهو أهم نهر في البلاد إلى مستويات منخفضة للغاية. وعلى إثر ذلك ظهرت أحجار الجوع والعديد من السفن الحربية القديمة. وانخفض أيضا مستوى المياه في نهر الدانوب، وهو ثاني أطول أنهار أوروبا، لتظهر فيه أكثر من 20 سفينة حربية ألمانية. وفي الصين ظهرت تماثيل بوذية يعود تاريخها إلى أكثر من 600 عام في نهر اليانغتسي، والتي تم بناؤها خلال عهد أسرة مينغ وتشينغ. أما في أمريكا، فقد كشف الجفاف عن جمجمة يعود تاريخها إلى أكثر من 8000 عام، وظهرت أيضا آثار ديناصورات عمرها أكثر من 100 مليون سنة. هذه هي أهم الكنوز التي كشف عنها الجفاف حتى الآن. فبرأيك، هل تكون المدن الأثرية التي ظهرت والآثار التاريخية هي البداية للكنوز التي أخبرنا عنها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والتي سيتقاتل عليها الناس في المستقبل؟ وللمزيد شاهد من هنا فيديو الجفاف الأمريكي.